يلا بس بس. يا ولد استنى يا ولد. بص يا جماعه انا هعمل مقلب، هي اصلا دي فاضيه. انا هعمل مقلب اللي فيه هنا بنت صغيره. ولا في حد معاك لا بقول لك عايز حاجه كده 60 بس. حاجه مفيش حاجه هنا، استنى بس ثانيه واحده بعد اذنك، ثواني بس. ليه يا عم؟ لك حاجه؟ مفيش حاجه يا عم. ها؟ انا بس عايزين بس حاجه تنسين بس. لا بس ثواني بس انت بس ماشي اديها لك لحظه بس لحظه. هات لي بس زودت بس 100 عشان يرجع عادي. فنش ايه؟ فنش 3. ماشي كده كام؟ كده كام؟ ماشي كده 80 جنيه. اجيب لك اكتر ولا كفايه؟ لا كفايه. كفايه؟ مفيش حد بس اوعى. خلي بالك. مفيش حد هنا.